السلام عليكم البنات. انا ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم هذا الخدمه، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. المهم خليكم في القناة ديالي، ان شاء الله باذن الله غنبقى نوريكم كلشي داكشي اللي كاين في هذه الماكينة هذه ديال الصوفه. راني دابا كنخدم قماطه كيقمطوا به الدراري الصغار الزياده، كنخدمها. وان شاء الله باذن الله غادي نصايب لكم فيديوهات، غادي نوريكم من هذا الارقام شنو كيعني وهذا الحروف شنو كيعني وهذا. المهم الشيء كامل غادي نوريه لكم ان شاء الله باذن الله في فيديو اللي طويل شويه. هذا فيديو قصير، ولكن ان شاء الله باذن الله غادي نبقى ندير لكم الفيديوهات، نوريكم الزواقات وكلشي ان شاء الله باذن الله، داكشي اللي كيتعلق بهذه الماكينة ان شاء الله ديال الصوفه، فاصات ديال الصوفه. يلا غادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى الفيديو اخر ان شاء الله باذن الله. كون.